بالنجم حسام جنيد. سمحتك سكة حلب ويا قلبي شبيك، أكيد عرفتوا عن مين عم بحكي، فخليكن معي. رح نولعها ببيروت ان شاء الله، رح تاخذوا حلقه من العمر على ال بي سي، بدنا نولعها، احضرونا انطرونا. طلبنا الدرك، طلبنا المطافي، طلبنا كل شيء، لانه اليوم راح في توليعه وانفجارات بالاستوديو بس لانه وصل لعنا حسام. يسعد لي مساك واهلا وسهلا. اهلا وسهلا ورمضان كريم يا حبيبي.